قد صوتوا بالاجماع، 22 صوتا مقابل 0 صوت معارض. ايوا حنا تزادينا قباح. سحب الاتحاد الجزائري لكرة القدم الثلاثاء ملف ترشيحه لاستضافة نسختي كأس أفريقيا 2025 و2027، مقابل ايضا غياب عضوين لم يحضرا الى مصر. ربما لا تعرفون بأن بلدكم الآن لها القدرة لتستضيف اثنين تاع les coupes du monde، اثنين مش وحدة. وأشار الاتحاد الجزائري لكرة القدم في بيان له إلى أن سبب انسحاب البلاد من استضافة البطولتين يعود إلى استراتيجية تطوير كرة القدم في الجزائر. خرج لهم بوتفليقه قال لهم نحن نستطيع ان نحتضن زوج تاع les coupes du monde. فيما ذكرت تقارير إعلامية أخرى أن سحب الجزائر لملفها من السباق يأتي في ظل تسريبات عن تضاؤل آمال الجزائر في احتضان إحدى النسختين بات ضعيفاً. بغيتو تنظموا، نظموا غير راسكم بعدا، عاد نظموا كاس افريقيا وكاس العالم. هي نعم، داتها تنزانيا. شتي 2027 داتها تنزانيا، غير الطنز داخلها، غير الطنز ودات 2027. وانتم عام عام ديال الفرافر وديال البنادر وديال الغيطه وديال التزمار وديال التشيات وديال التدلاق وديال التبنديق. ما كانش دولة في العالم فوطات على الجزائر، صفر حمر. وفي الاثنين نشر الإعلامي الجزائري بقنوات بي إن سبورتس القطرية حافظ الدراجي تدوين على فيسبوك. لا يا حفيظ، استنى استنى يا حفيظ. قال فيها إنه كما كان منتظرا، الاتحاد الجزائري لكرة القدم يخاطب الكاف رسميا ويعلن سحب ملف ترشحه لاحتضان نهائيات كأس إفريقيا 2025 و2027 لأنه لم يعد من أولوياته. مش الجزائر هي اللي ما بقاش يشغلها تنظيم الكان 25، لا، هي ما نجحتش قدام المغرب. ليه؟ لانه الواقع بيقول ان المغرب افضل واحسن، متطور اكتر، البنية التحتية افضل، السياحة افضل، التعامل مع الناس افضل، لما بيختلفوا مع حد ما بيجيبوش سيره عرضه. وأضاف دراجي أن الاتحاد في الجزائر يفضل التركيز على تنظيف البيت الكروي وإعادة بعث الكرة الجزائرية والسعي إلى الفوز بالألقاب القارية أينما نظمت. لا، راه ما نسحبوش، راه غير ما صوت عليهم حتى واحد، ما كانوا موجدين والو. السبب في هذا الشيء كامل هذا القجع. الجزائر انسحبت والا بمنطق الاشياء هربت من المنافسة مع المغرب. بحفظ ماء الوجه. لا، هربت، كان هروب محمد، ما كانش انسحاب، لانه يعرفوا انه اذا كان باش يواصل نتاعهم مع الترشح نتاعهم، باش يحطوا الملف نتاعهم على الطاولة، باش ينهزموا هزيمة مجلة على مستوى التنظيم وعلى مستوى التصويت. وكانت تقارير عديدة قد أشارت إلى أن الأسباب التي تقف وراء قرار الاتحاد الجزائري هو تداول أنباء عن حسم المغرب مسألة تنظيم كان 2025. حنا تزادينا بشوية القوه، حنا ما طلبناش القوه، الله اللي عطاها لينا. والله ما حنا ما بغيناش نعيشوا هكا، حنا كنا دراوش، ولكن c'est la vie، c'est la vie عشيري. والو والو، واحد لا شريك له وما فوطاش على. وهذا ما حدث، حيث أعلن الاتحاد الأفريقي لكرة القدم كاف عن فوز المغرب بشرف استضافة بطولة كأس الأمم الأفريقية 2025. وحصل عرض مشترك من دول شرق أفريقيا، كينيا وأوغندا وتنزانيا، على حق تنظيم البطولة في العام 2027، ويحل المغرب محل غينيا التي سحب منها الحق بتنظيم البطولة في أكتوبر تشرين الأول من العام الماضي بسبب مخاوف تتعلق بالبنية التحتية والمرافق الرياضية. وخاض المنافسة على نيل شرف استضافة البطولة في 2025 أيضاً عرضان من زامبيا وآخر مشترك من نيجيريا وبنين، لكنهما اتفقا على الانسحاب من أجل إتاحة الفرصة أمام المغرب لإثبات جدارته، على أمل زيادة حظوظ أفريقيا في استضافة بطولة كأس العالم. العز خويا القجع اللي مقجع ليا الكبرانات، قجع ليا الزريبه، بني كرغل بني عدسون. قال: اصبر على حسد الحسود فإن صبرك قاتله، فالنار تأكل بعضها إن لم تجد ما تأكله.